باش كيمشي عليك الطوبيس. النوع الاول. ماما ماما، مالك ولدي حسام؟ ياك لاباس؟ خلعتيني، واش كاين شي problème؟ شتك رجعتي، واش ما مشيتيش للمدرسة؟ لا ماما ما كاين والو، غير هو فاش كنت غادي l'école تعطلت ملي كنت هابط في الدروج ومشى عليا ال transport اللي تديني للمدرسة ورجعت وبقى فيا الحال. سمحي لي ماما بزاف لحقاش فيقتك من النعاس، اصلا انا هو السبب. لا لا ولدي حسام، عادي عادي، هادشي كيوقع، ما خصكش تقول هكا. لا ماما انا مهمل، هملت الوقت ديالي عليها تعطلت. لا ولدي حسام، ما خصكش تبقى تلوم راسك هكا، راه جميع الناس كيتعطلوا، لحقاش حنا دائما ما كنديروش حسابات الوقت exacte. يعني خاصك هاد المرة ولدي حسام باش ما تعطلش خاصك تفيق بشي نص ساعة قبل، يعني دير احتياطات ديالك انك تفيق بنص ساعة باش يبقى لك الوقت باش حتى لو وقعت لك شي حاجة تكون على الاقل مخلي ديك نص ساعة قدامك. يعني واخا تعطل وتعطل في اللباس ولا تعطل في الفطور تكون قدامك ديك نص ساعة تقدر دير فيها اي حاجة. فهمتي يا ولدي حسام؟ إيه هادشي ما يتعاودش، الله يرضي عليك، اما هادشي راه عادي. شكرا ماما بزاف حيت عطيتيني هاد النصائح، صافي كنوعدك دائما غادي نبقى نعس بكري وغادي نبقى نفيق بكري وغادي نبقى ننظم وقتي باش ما نبقاش كاع نتعطل على المدرسة. حسن جدا ولدي حسام، خصك تعوض انك تولي تفيق بكري، ولكن في الليل دائما حاول تنعس بكري باش في الصباح تبقى تفيق actif. يلا ولدي حسام، انا غادا نوض نلبس حوايجي وغادا نوصلك ب la voiture دابا l'école ديالك، tout de suite غادي تكون تما. حنا علاش عندنا اصلا الطوموبيلات؟ ولكن اختار ولدي واش نوصلك ب Range Rover هذيك الغوزيه، ولا نوصلك بديك الاودي هذيك القصبيه، ولا نوصلك بهذيك ال G-Class ديال باك هذيك اللي في اللون ديال القوقي. المهم تختار انت. صراحة هادشي زوينة ماما، كاين بزاف الاختيارات يدوخوا، ولكن ماما احسن حاجة هي كون كان عندك ال permis بحال اللي عند بابا ديال الطيارة، كون ديماريتي ديك الطيارة اللي محطوطة عندنا في السطح وكون وصلتيني بها هي احسن، كون ما وصلتيني المدرسة ولحتيني من الفوق بشي باراشيت بحال هذاك الشيء ديال الافلام، فهمتي، وندخل نقرا. ولكن ماما انت ما عندكش ال permis دابا، احسن ماما دوزي وبقاي توصليني بها، حقاش اصلا بقات جالسة الفوق غادي تبقى عاد تصدق. صافي يا ماما، يلا دابا نمشيو تنهبط لتحت ونختار اينا voiture غادي نركب فيها. يلا هاني هابط. النوع الثاني. ما ملتك حتى كاين عاوتاني، اش داك شي مسخوط؟ ماما تدوي خلاص، واش جات امك اللقوه ولا شنو؟ اجي بعدا، انت اش كدير بعدا هنا؟ هاد الوقت خصك تكون في مدرستك. مشى ليا الطوبيس. ايوا واش غنقول لك، الله يعطيك العذاب يا المدلول، مال امك اش مدوخك؟ ها اش مدوخك؟ ركبت حتى الاول تقاتل بحالك بحال سيادك، هذوك سيادك اللي ركبوا مشاو للمدرسة، هذوك رجال. وانت شنو؟ قول لي انت شنو لامك؟ تقاتل يا الدمدومه، الناس والدين الاولاد وانا والده مدمدم. واش انا كرهت فيه؟ كي غادي ندير ليه؟ كي غادي ندير ليه؟ والطوبيس راهو عرفتي راه عامر بلاني ومدير بحال شي boîte ديال السردين، واش يفوكشي تقول على الحواله تما. تنقول لك ومع طلعت الشيفور هبط بغا يقاد لينا البيبان وكذا، وداو له بلاصتو حتى هو، الشيفور براسو سدو عليه بيبان وهربوا. انا بعدا شهمتيني شيبتيني، ابارد القلب ابارد القلب، لصق فيه، ما لقيتيش فين تحط رجليك لصق في الشاكمه، ها، وما تجيش ترجع تقبع عليا هنا كالمرا. كون عينك تقرا كون لصقتي في الشاكمه ومشيتي. واش الشاكمه اصلا كان لاصق فيها ولد حسن جارنا، واصلا انت واش بغيتيني نموت؟ الصق في الشاكمه نطيح نموت. تا اش غتموت؟ اش غتموت؟ تا عندك 7 الرواح كي الجن، ملي كتضل لاصق في البوطوات ديال الدم كاملين تعلق شي فيهم، هذيك الساعة ما كتفكرش تموت ياك. دابا لحقاش القراية هذه، ها، قول بارد القلب، قول شهمتيني شيبتيني خرجتي ليا خويت ليا. ويني مسخوط الوالدين هذا باغي يخرج عليا، فين يفك الله. واش درت انا في حياتي؟ واش درت؟ اش درت تعطيني هاد الجن هذا؟ شيبتيني الله يعطيك العذاب، الله يحرق امك. بحالك بحال عمامك، ولكن ها بلاتي ها بلاتي، شي نهار غادا نربط امك وغادا نبدا على امك بالعصا حتى الصباح، لحمك غادي يطيبوا لك. ها بلاتي، بقيتي كاع كتحشم. انا قهرتيني. اش باغي عندي؟ اش باغي عندي؟ واش باغي تسكت لي القلب؟ وفقستيني، صبحنا على الله، نهار شتك باش تربح. يلا شوف، جمع كشاوشك وهبط لتحت، انا غادي نوصلك بديك الخرشاشه ديال بواك. يلا هبط للطوموبيل خلاص. شنو غادي توصليني تي؟ ناي كملت. سوقي غير بشويه، راه اخر مرة وصلتيني للمدرسة دخلتي في 6 ديال الناس و3 ديال الطوموبيلات وكاميون، ودخلتي بالطوموبيل حتى للمدرسة حتى للقسم. راه انت زيد قدامي نسوق امك حتى بشي قتله العصا. زيد تحرك دريك القنب وصافي، حنا نشوفو فين غتوصل. اصلا دابا قاري عند استاذ رياضيات، ما كنحملوش هذاك استاذ ال maths. شوفي الا بغيتي تدخلي القسم ها دخلي على مو حتى القسم، ما تفرانيش حتى تدخلي فيه حتى هو. يلا نمشي. يا بسم الله، شوفوا كيفاش كديماري هاد البرويطه هادي، كي كيديروا ليها هادي. قولي انت ما عارفش كي ديماري؟ ناي كملت، نسيتي حتى كيفاش ديماري. وبقينا هنا. اشوفي كنت سالا منها المازوت. اجي بعدا، هادي essence ولا مازوت؟ بجوجهم اش تقدر دير فيها حتى الماء لا بغيتي، الماء الزيت الفاخر حتى هو، وكتزيد. الله يرزقها الصحة والسلامة. هكاك. قولي لي كتاكل كلشي، تربيع الا درتي فيها تاكلو. قولي لي بعدا شحال من خيل فيها؟ غتقدر تكون زايدة في الخيل، الا كانت essence غتكون زايدة في الخيل، تكون كتكونسومي. حتى من خيل؟ حتى سولني قول لي شحال من دحش فيها، قال لك الخيل هذه فيها الحمير تما. المهم شد راسك مزيان ودير الصمطه، راه كنوصلوا شي دورات تيتحلوا البيبان بربعه، لا تمشي تلاح من الباب وصافي. واخا راني شاد راسي. اصلا فين هي الصمطه هذه؟ ما فيهاش واقع الصمطه. ياه وليده، واو، وحيدت الطابيه لقيت تحتي حفره. يا تيبان لي الشانطي ديال هاد الحفرة اللي هنا، وهذيك الحفرة ربك هو اللي حفرها تما. دابا نغطيها بالسيمه، راه اصلا حفرها على ود الفران. الفران بعض المرات كيهرب له، راه هو وقاتو مرة يفراني مرة ما يفرانيش. هو حفرها تما باش يبقى يفراني برجلو، باش حتى هرب لك هاد الفران ترجع تفراني تما برجلك. هكاك وانا نفهم، وعندك نمشي نطيح فيها ولا شي حاجة. وما تنساش هذيك الحفرة فيها option اخرى انت ما عارفهاش، تقدر بعض المرات لا مشيتي فتي الطريق، فتي الدورة، كنتي في l'autoroute وتلفتي على الطريق، بلا ما تبقى على الدور وترجع، تقدر تخرج رجليك وتهز الطوموبيل بحال هك وترجع لديك الدورة بلا ما تعذب راسك. يا حليلي، عندنا الطوموبيل ديالنا toutes options فيها كلشي. ييه وفيها الماء، ها هو الماء خارج من هنا ماما، ما شتيش؟ خصنا شي كراطه باش نسيقوه، واصلا فيها الماء نزيدو ليها الضو وبقاو تكريوها. وهذا الصالون هذا بدلوه، دخلوا له السدادر حسن. يلا نديماريو على بركة الله. هاد التلفازه هادي لاش دايرينها هنا؟ هادي ما تصلح ما والو، دايرنا شي فيلم فيها. بلاتي كيفاش كديماري، كيفاش كديماري. شوف قبل ما نديماري بعدا حدا راسك مع ال boîte à vitesses، كتبقى تهرب ليا، كنكون غادا صايكه حتى كتولي راجعه اللور. صافي حتى لا هربات حداك اللور دوز معاك deuxième، نقول لك دوز deuxième دوزها. هذيك المرة كنت طالعه في طلعه ما كان معايا حتى واحد في الطوموبيل، كنت حاله الشرجم، هي تهرب ليا بنت حرام من الشرجم، نقزات لي عند واحد مول الطاكسي، جاب الله قلت له دوز معاك deuxième تما، هو يدوز، كنا ما دوز ليش deuxième كنا هبطت من ديك الطلعة. المهم سد معاك الشراجم، وملي بعدا كتهرب على ال boîte à vitesses الحمد لله ما كتهربش بعدا شي رويده ملي كنكونوا غاديين. ما عرفتش يقدروا حتى هما يهربوا، والبيبان براسهم يقدروا يمشيو يخرجوا يفوجوا، راه كيقنطوا بعض المرات هنا الطوموبيله كتبقى غادا وتهبط منها حاجة. المهم انت شد راسك مزيان وصافي. يلا صافي انا واجد، يلا غادي ماري. هاي الصمته لقيتها. دابا انا اصلا ما عرفتش واش ندير الصمته ولا نشهدك. يلا نديماريو على بركة الله. شاد تقاقيبه ماما كنسمع في الموطور بحال التطبال، هادوك عبيدات راهم تيضربوا تما في الموطور، راه مع تنديماري الطوموبيل ديما تيديماريو حتى هما معايا تبداو يطبلوا. ما تخافش ما تخافش ما كاين والو. يلا نبداو. يلا هبطت على سلامتك، راك وصلت. بلاتي واحد خونا لاصق ليا في ال pare-chocs. هذاك ضربته ملي كنت بغيت نديماري من الهي ما شفتوش، راه جايباه معايا من الهي. اي هبط حيد هبط. شوف ولا عرفتي شنو، خليك لاصق في ال pare-chocs انا نرجعك معايا. هبطت راك وصلتي، هبط وصلت صافي على سلامتي. بعدا ملي وصلت حي راسك به، هبطت كتسنى، هبط على سكت الطوموبيل ما تعاودش ديماري وعمقه هنا. نسيت المحفظة ديالي في الدار، مشيت فيها. ماما. مالك انت عاوتاني مالك؟ غادا تموتي بالضحك، هادشي شي واحد الحاجة غادا تقتلك بالضحك هاد الصباح. صافي خلاص قول لي مالك، بقى لي امك على الضحك. نسيت كوطابي في الدار. نسيتي كوطابك؟